للمتقين مفازا حدائق وأعنابا للمتقين مفازا حدائق وأعنابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن جزاء من ربك عطاء حسابا
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض عطاء حسابا رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض رب السماوات رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم
فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إلى ربه مآبا إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إلى ربه مآبا إلى ربه مآبا إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا